السلام عليكم. في فيديو جديد لمحدد مواقع تبع البوكيمون جو، محدد مواقع البوكيمونات. الموقع الرابط بحط لكم اياه بنص تحت الفيديو بالضبط. هلا بدي احكي لكم انا بطريقه مختصره ومفيده ان شاء الله، ان شاء الله تفهموها بسرعه. كيف تتواجد البوكيمونات. انا جربت كثير افتح هذا الموقع على الموبايل بس ما زبط معي ابدا ابدا ابدا، ما زبط معي. وصراحة عندي الكمبيوتر شوي بطيء بقى، ما بحب الكمبيوتر كثير افتحه، بقى ما زبط معي غير على الكمبيوتر. هي هلا حنجرب الموقع بسرعة وفرجيكم كيف فعاليته. صراحة هذا الموقع كثير فعال وحبيته كثير انا، وتجربته لمدة طبعا امبارح وقت امبارح واليوم وامبارح واليوم جربته، بصراحة كثير فعال. جبت منه كثير بوكيمونات نادرة، ومنهم رح فرجيكم منهم بوكيمونات. يعني انا جبت هذا منهم هيك لقيته، ما طورته لسويت له شي. هذا سويت عنه فيديو كيف بيتطور، وهذا لقيته هون، هذا لقيته هون، وهذا طورته في جزيرة هون فوق يوجد منها بس ال Magnemite Magnemite Magnemite. تور لقيته هون، كله سنورلاكس لقيته هون. دول كلهم اسماء ألمانية الصراحة، بس عم بحكيهم بالإنجليزي. هذا دراجونار، دراجوناير، دراجوناير لقيته هون، هذا لقيته هون. صراحة كتير فعال الموقع وكتير استفدت منه، إن شاء الله انتم كمان تستفادوا منه. رح نجرب فورا نحن نلاقي أي بوكيمون نفوت عليه. هلا هون الموقع بيعطيكم كل شيء بدكم اياه. هلا هون بس على بطء على في هذا شو اسمه بايستاك، بايستاك دور بس عليه بيطلع لك كل بايستاك اللي هون بالمنطقة، بقى كل شيء هون بيطلع لك عليه. هلا هون مثلا حاكتب على بس على جولدوك. هلا هون كل هدول مو مكتوب عليهم تحتهم توقيت، معناتها مو موجودين، معناتها اجوا راحوا، ما في مشكلة بنشيله. مثلا نحط ماجيك راب، ليكو 1 2 لسه ما طلع دقيقة، ها 1 2 شغالين والباقي لا كله رايح. بقى رح نجرب واحدة بسرعة. بس الشغلة مو شغالة في الحيوانات النادرة، البوكيمونات النادرة sorry. مثلا تكتب رح نكتبها هلا. صار هلا شو كان اسمه؟ ميوتو. ميو تو، سمع مكتوب هي ميو تو. اللي هون بيقول لك انه في 150 ميوتو، بس صراحة هذا الشيء مو منيح، مو صحيح، لاني رحت عليه واكلت block مؤقت و banned مؤقت وما استفدت منه شيء. بقى لا صريحة نصيحة لا حدا يستخدمهم ابدا. رح نستعمل اي بوكيمون بسرعة انا عشان ما اطيل عليكم الشرح. انا المنطقة المواجد فيها انا هلا بسان فرانسيسكو، هون انا بالضبط. دقيقة وين انا؟ ليك انا هون بالضبط. بقى رح ناخد هذا الطير هلا، على بناخد حنمشي شوي عند هاي ال Pokéstop لانه هو متواجد هون. sorry ما مبين. استنى بس شوي ناخد ال Pokéstop معلش. ما عندي magic rub، فورا نمشي. ليكو ليكو صراحة كتير الموقع شغال وانا جربته، نزلكم اياه تحت بالضبط تحت الفيديو بالضبط. طلع بده يهرب اجباري لانه اكل block كأني ما بهم. وبتمنى انه استفدتوا وان شاء الله تزبط معكم، وبتمنى لكم صباح سعيد. أصلكم يا sorry، والسلام عليكم.